السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بكم يا احنا متابعين في الدنيا. رجعت لكم بشرح جديد في قناتكم السراج الكتريك على اليوتيوب. شرحنا النهارده هيبقى عباره عن ريفيو لمايك. طبعا زي ما انتم شايفين او انتم عارفين ان انا بستخدم مايك اللي هو البويا ده، المايك اللي هو البويا ده. تمام. فانا طبعا حبيت ان انا اطور من القناه، تمام، بسبب ان مثلا وانا شغال في الفيديو بتاع العجله اللي كان نزل قبل كده، تمام، ان انا وانا شغال طبعا انا ماشي بالمايك. طبعا المايك ابو سلك بيبقى فيه مشكله ان انا مثلا مش عارف اتحرك، مش واخد راحتي في الحركه وكده. تمام. فطبعا زي ما انتم شايفين كلكعه السلوك اهوت زي ما انتم شايفين في المايك. تمام. فطبعا احنا مش عايزين كده، فحبينا ان احنا نطور القناه، تمام، ونجيب مايك وايرلس. طبعا انا رحت اشتريت المايك دوت اهوت زي ما انتم شايفين، ده مايك وايرلس. تمام. طبعا المايك دوت هنحاول ان احنا، طبعا ده المايك من ظهر اهوت زي ما انتم شايفين. طبعا المايك هنحاول ان احنا نطلعه دلوقتي مع بعضينا ونسمع صوته برضك مع بعضينا. فيلا بينا يلا بينا. طبعا دوت شكل المايك اهوت زي ما انتم شايفين. طبعا في النسخه دي بيجي منها مايك واحد. طبعا انا جبت اللي هي الاتنين مايك بحيث برضك ان احنا في القناه بعد كده لو مثلا استضفنا حد والكلام من دوت وحبينا ان احنا مثلا نخليه يقول لنا على حاجات واحنا نجاوبه. يعني مثلا ازاي تشتغل في الكهرباء، ازاي تصنع كذا، ازاي مثلا ما تستفاد من الحاجه القديمه بدل ما ترميها، الكلام من دوت. فطبعا احنا جبنا اللي هو النسخه الاتنين مايك بحيث ان احنا لو قابلنا حد او رحنا مثلا اشتغلنا عند حد وحابين ان هو يقيم لنا الشغل والكلام من دوت يبقى معانا فرصه او معانا مايك تاني ان احنا نعرف نتكلم معاه كده. فيلا بينا نفتح المايك، يلا بينا. طبعا زي ما انتم شايفين اهوت هنفتح العلبه. تمام. طبعا العلبه اهوت زي ما انتم شايفين يعني حاجه بسيطه جدا. تمام. طبعا ده المايك اهو. هنبتدي كده ان احنا نفتح المايك. تمام. عندي بيجي مع العلبه اللي هو الكتالوج وازاي ان هو بيشتغل وكده. تمام. طبعا محدش بيقراه. وبيجي مع العلبه برضه اهوت زي ما انتم شايفين وصله شحن اللي هي التايب سي اهوت زي ما انتم شايفين. طبعا هنفكنا بقى من الحاجات ديت وهنخش على المايك، وده الاساس وانا متحمس يا جماعه ان انا اجربه معاكم. بسم الله. طبعا ده شكل المايك اهوت زي ما انتم شايفين، ده شكل المايك اهوت. تمام. طبعا المايك يا حبيب قلبي بيشحن بوصله التايب سي اهوت زي ما انتم شايفين. طبعا المايك دوت لما بتحطه على الشاحن بيقعد يقيد لمبه حمراء هنا. تمام. وبعد ما بيشحن بيقيد لمبه خضراء. طبعا هنفتح المايك كده مع بعضينا ونتعرف على المايك من الداخل اهوت زي ما انتم شايفين. طبعا المايك دوت فيه شبه من سماعات الايربودز. طبعا ده شكل المايك اهوت زي ما انتم شايفين. طبعا ده بيجي معايا 2 مايك. تمام. وبيجي معانا النسخه بتاعه الريسيفر اللي بتتوصل بالتليفون. طبعا ان معايا التليفون اندرويد فعشان كده جبت. طبعا نسيت اقول لكم ان هو بيجي هنا مع العلبه ديت. طبعا هو بيجي معاها وصله ايفون، بس صراحه انا مش لاقيها دلوقتي لان كنت فتحت المايك ده قبل كده علشان اشوف المكونات بتاعته. بس عامه هو بيجي بوصله بتحول من التايب سي للايفون. تمام. فطبعا دي الوصله دي بتتحط في التليفون. تمام. وبتبتدي ان انت تسحب المايك الوايرلس. طبعا ده شكل المايك اهوت زي ما انتم شايفين، ده شكل المايك الوايرلس. تمام قوي كده. فطبعا احنا معانا نسختين، فطبعا احنا هنستخدم نسخه واحده بس. هنبتدي كده ان احنا نقفل. طبعا يا حبيب قلبي دلوقتي هنبتدي ان احنا نجرب المايك دوت ونشوف الصوت بتاعه مثلا بره الشارع. تمام. ونحاول نشوف الصوت بتاعه هل هو فيه عازل ضوضاء ولا لا. يعني مثلا نشوف المايك بتاع البويا دوت احسن ولا المايك الوايرلس دوت احسن، وهنشوف الدنيا معانا. يلا بينا يلا بينا. دلوقتي انا هفصل المايك اللي هو البويا دوت وهوصل المايك ده. طبعا عشان اوصل المايك دوت هو سهل جدا. هوصل دوت في التليفون وهبتدي ان انا اشغل المايك. هما بيقترنوا مع بعض تلقائيا اهو. هبتدي ان انا اوصل دوت اهوت في الهاتف. طبعا دلوقتي ده صوت الفيديو من المايك الهاتف. تمام. طبعا دلوقتي احنا هنجرب المايك دوت اهو. هنسمي الله ونركبه وهبتدي ان انا اشغل المايك دوت. طبعا هو هنا بيدور معايا اهوت. هو كده بيدور على حاجه يعمل عليها كونكت. فطبعا هفتح دلوقتي وصله الاو تي جي من هنا.
كده انا فعلت وصلة الاوتو جي. اول ما فعلت وصلة الاوتو جي هو لقط معايا هنا زي ما انتم شايفين. وده كده يا حبيب قلبي الصوت بتاع المايك اللي هو الوايرلس. طبعا احنا هنجربه ان احنا مثلا نحط هنا كده مثلا. طبعا دلوقتي اهو ده صوت المايك بتاع الوايرلس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا بكم احنا متابعين في الدنيا، رجعت لكم بشرح جديد. طبعا دوت صوت المايك الوايرلس اهوت زي ما انتم شايفين. طبعا نحاول ان احنا نبعد المايك الوايرلس دوت كده بعيد عننا شويه اهوت زي ما انتم شايفين. ده كده المايك بعيد عني شويه، كده المايك قريب مني جدا. تمام. طبعا هنشغل حاجه كده جنب المايك دوت ونشوف مانع ضوضاء ولا لا. يعني مثلا اهو هبتدي كده نعمل كده. طبعا يا حبيب قلبي المايك دوت مانع الضوضاء فيه سيء جدا. تمام. طبعا لو في اي حاجه معديه بره بيجيب الصوت بتاعها، في سماعه شغاله او في مروحه شغاله بيجيب الصوت بتاعها. طبعا في هنا برده خاصيه ثانيه، لو اتكيت على التكه دي مرتين طبعا هو قلب النور معايا هنا. ده الصوت اللي هو بتاع الصدى صوت اهو زي ما انتم سامعين. انا بتكلم دلوقتي في صدى صوت حواليا. تمام. ده كان التجربه بتاع المايك الوايرلس. فيا ريت بقى نرجع كده للوضع الثاني. كده احنا رجعنا لوضع المايك تاني اللي هو مش صدى صوت. تمام. فاللهم صل على النبي، لو الشرح دوت عجبك او المايك دوت عجبك يا ريت تكتب لنا في الكومنتات تحت. ولو حد جرب مايكات تانية وايرلس يا ريت تكتب لنا في التعليقات اسفل الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واستنونا في حلقات قادمه ان شاء الله. سلام.